فاز ساعتها في انجولا فريق نادي رينجرز النيجيري بهدفين مقابل هدف واحد. تالتة يمين الوايت نايتس الالتراس، وهي الظاهرة الإيجابية في عالم كرة القدم المصرية. إن اختفى عنها الشغب وإن اختفى عنها التعصب، فإننا بالتأكيد هنستفيد من الالتراس في دروس جديدة، ولكن سيبقى للالتراس طعمهم وبريقهم وتشجيعهم الراقي والمتابعة الدوري المصري من عام 97 وعبد الواحد السيد ما خرجش من أرض الملعب وبيتواجد مع نادي الزمالك. على الجانب الآخر عزف السلام الوطني لجمهورية مصر العربية، وفي حضور جماهيري مكتمل في مدرجات التالتة يمين بالنسبة لجماهير الالتراس والداخلة الزمالك والجونة. وأول مواجهة رسمية بين الفريقين في مسابقة كاس مصر بتحضر في مباراة النهاردة، وبالتحديد في هذا اليوم المشرق 25 سبتمبر بالنسبة لعام 2011. ونتمنى بإذن الله تعالى أن المباراة تخرج بالشكل المطلوب على مستوى الجماهير وعلى المستوى الأداء المتميز والمطلوب من جانب كلا الفريقين. أوراق الكابتن حسن شحاتة واضحة في مباراة النهاردة، ونفس الكلام برضو بالنسبة للكابتن أنور سلامة، مع استدعاء الفرصة للتشكيل اللي هيظهر أمام حضراتكم دلوقتي على الشاشة من جانب طاقم عمل لا يكل ولا يبهى حكم المباراة الكابتن محمد عباس، مع المساعد الأول أحمد أبو العلا، المساعد الثاني سامح الشربجي، والحكم الرابع هو الكابتن شريف رضوان. ما تفوتش الفرصة واحضر مع جمهور الالتراس الزملكاوي أو الوايت نايتس. هو ده اللي مكتوب قدامنا، هو اللي موجود واللي حاضر بالنسبة للجمهور. وما تحاولش ان انت تلعب معانا او ما تحاولش ان انت تستفز قبل الماضي، وكان حقق معاهم اداء كويس جدا واداء متميز بالنسبة للكابتن اسماعيل يوسف. لقطة حلوة بالنسبة لجمهور نادي الزمالك في الوقت الحالي اللي متواجد في ارض الملعب بتواجد متميز جدا وبطريقة متميزة جدا، ولا بديل عن